السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هشارك معاكم روتين يومي في المطبخ. اهم حاجه بقى حطوا لنا لايك واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس كده عشان يوصلكم كل جديد، ولو لسه مشتركتيش في القناه اشتركي عشان يوصلك اي حاجه بتنزلها، واهم حاجه دعموني بلايك كده عشان ترفعوا الفيديوهات وتشجعوني اعمل لكم فيديوهات جديده. النهارده ان شاء الله هشارك معاكم بقى طريقتي في عمل البيتزا. النهارده جبت نص كيلو من الدقيق كده، معلقه من الخميره ومعلقه من السكر، وهنا ده ملح، هناخد رشه ملح كده، كوبايه من اللبن، ومعايا معلقه من السمنه وزيت كمان. هستخدم السمنه والزيت. اول حاجه هعملها هحط الخميره هنا والسكر كده، هحطهم كده. انا هقلب الخميره، طبعا لو انتي مش واثقه في الخميره بتاعتك قلبيها بره، قلبيها على شويه ميه كده، حطي معلقه خميره معلقه سكر على شويه ميه دافيين وقلبيها. لكن انا عارفه ان الخميره بتاعتي كويسه فانا بستخدمها على طول اهو. هنا هقلب الخميره مع السكر مع اللبن. اللبن اللي انا مستخدماه ده كان لبن رايب، فانا بقلبه، عشان كده انا حتى مش مدفياه، انا بس كنت مطلعاه كده، يعني هو مش ساقع. اهم حاجه الحاجه بتاعتك ما تكونش ساقعه. خلاص، هحط كمان شويه من الزيت كده وهقلب المكونات دي. معذره بقى على الصوت اللي جنبنا ده، يعني ربنا المعين. حطيت هنا زي 4 معالق كده من الزيت، وهقلب كده الحاجات السايله دي. يبقى انا حطيت 4 معالق من الزيت، حطيت معلقه من الخميره، معلقه من السكر، وحطيت كوبايه من اللبن. هقلب ده كده عشان ادوب الخميره ما يبقاش فيه منها كتل. بعد كده هنزل ده نص كيلو من الدقيق، هبدا انزل بيه تدريجيا كده وهقلب بقى. بالنسبه احنا هنحتاج لبن تاني، ممكن نحتاج، لان من دقيق لدقيق بيختلف. انا هنا هجيب لبن تاني، لان طبعا انا بس كده يعني بحط البدايه، لكن بعد كده من دقيق لدقيق بتشوفي العجينه هتلم معاكي ولا لسه محتاجه حاجه سايله. يعني احنا ما عندناش مقدار ثابت للدقيق يعني. هجيب كمان كوبايه من اللبن واوريكم هناخد قد ايه. هحط الاول رشه الملح كده. انا جبت اللبن اهو، بس هحط رشه الملح عشان ما نزهوش اهو، نص معلقه كده من الملح، وهقلب وهبدا انزل بقى باللبن اهو. انا استخدمت هنا مع نص كيلو كوبايتين من اللبن، يعني هياخد الكوبايتين بحالهم. بص لقيت لسه في دقيق كده، هحط اللبن بحاله اهو. عودي نفسك بقى وانتي بتعملي اي عمل تذكري الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب. قولي بقى سبحان الله والحمد لله والله اكبر ولا اله الا الله، نستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم ونتوب اليه. يبقى انا هنا نص كيلو خد معايا كوبايتين من اللبن. يعني العجينه هنا هلمها هتلاقيها كويسه. العجينه دي بتبقى مختلفه عن العجينه التانية، العجينه دي بتبقى بتلزق شويه. ليه بتلزق؟ عشان لو انتي خليتيها صلبه هتبقى العجينه بتطلع معاكي فيها نسبه نشفه، لما بتخش الفرن بتنشف. فاحنا عايزينها تبقى طريه، تطلع من الفرن طريه، ما يبقاش فيها جزء ناشف. فاحنا بنطري العجينه شويه، وهي لما بتخش الفرن بتنشف، فمش هيطلع معاكي ابدا العجينه ناشفه، هي بتبقى كده طريه شويه. بس ما تخافيش خالص، هتتفرد معاكي بكل سهوله وتشوفوا دلوقتي. حطيت هنا معلقه من الزعتر كده، مكترتش من الزعتر، بتحطيه في العجينه بيدي طعم حلو جدا. كمان ممكن تستبدلي الزيت العادي ده بزيت الزيتون، برضو بيدي طعم حلو. وهحط هنا معلقه من السمنه. السمنه بقى والزبده بتديها طراوه حلوه قوي، وتبقى مغذيه لاولادنا. يعني البيتزا دي متاخدش خالص وقت في العمايل، تبقى سهله جدا. ممكن تعمليها وتخلي العجينه عاديه عندك عادي جدا، ممكن تحطيها في الفريزر وتبداي تستخدميها منين ما تحتاجيها. بصوا كده، هي بيبقى فيها نسبه من التلزيق كده، انا بوضح لك كل حاجه. خلاص كده، انا بحب اعجن قدامكم كده. انا عندي عجان ممكن اعجنها في العجان، بس انا عشان اوريكي العجينه انت بتعجني فيها شويه، يعني انا هنا خلاص كنت عجنت اصلا، يعني انا بوريكم شكل العجينه عامله ازاي. انا عجنت بره التصوير، انت بتعجني فيها شويه. طب لو عندك عجان استخدمي العجان وخلي فيها نسبه تلزيق شويه زي ما انتم شايفين كده. خلاص كده هي كويسه خالص، هي يبقى فيها نسبه تلزيق. خلصت العجينه بقى، هبدا اعمل اللحمه. هعصج اللحمه كده، جبت طاسه كده وهنزل بقى بكميه البصل. انا هنا هستخدم بصلتين كده بشرتهم زي ما انتم شايفين كده اهو، زي ما انتم شايفين كده. هنزلهم، ما حطيتش اي دهون لان انا هنا اللحمه فيها دهون، فانا استكفيت بالدهنه الموجوده في اللحمه يعني. هبدا اقلب كده البصل مع اللحمه واسيبهم كده يطيبوا مع بعض. هحط بقى البهارات، فلفل، بهارات لحمه، واحط ملح. هنا الملح اهو، حطيت فلفل وبهارات لحمه وملح، واسيبهم كده بقى يطيبوا كده مع النار. اقلبها كده واسيبها تطيب لحد ما اللحمه تغير لونها، وهتلاقيها كده ايه، كل ما توطي عليها هتطيب مع نفسها وتبقى كويسه. ده عباره عن كميه نص كيلو من اللحمه زي ما انتم شايفين كده اهو. بصوا اول ما اللحمه تغير لونها كده بقلبها، وبعد كده بقى هي هتطيب مع نفسها كده، والبصل هينزل الميه وهيطيبها يعني.
هسيبها بقى تطيب كده، احطها على عين واطيه كده، وهبدا اعمل بقى الصوص اللي هحطه على البيتزا. هجيب شويه من حله كده، حطيت فيها شويه من الزيت كده اهو. وهنا عندي صلصه، يعني عندي صلصه جاهزه. هستخدم الصلصه الجاهزه كده. عايزه تعملي طماطم اعمليها وخليها تتسبك صلصه. انا هنا استخدمت الصلصه اهو. هحط زي 3 معالق كده من الصلصه اهو، انتوا شايفين كده. وهبدا اقلب الصلصه كده مع الزيت. بعد كده بقى هجيب ايه، شطه حمراء. دي شطه حمراء انا اللي عاملاها، حراقه جدا، فانا حطيت معلقه واحده لان هي حراقه جدا. وقلبتها كده برضو على الصلصه، مش تاخد وقت لان الصلصه طبعا جاهزه يعني. خلاص. وهحط كمان شويه كده من الكمون. الكمون بيدي طعم حلو جدا للبيتزا. هسيبها بقى تاخد غلوه كده على النار، وبعد كده هشيلها خلاص. اللحمه بقى هسيبها لحد ما تطيب وتتعصج وبرده تكون طابت. انا كده هنقل بقى اللحمه على العين الكبيره كده عشان تخلص اهي. بصوا بدات تنزل ايه ميتها، وكمان اللحمه بدات تغير لونها اهو. اول ما كلها تتشوح كده بتغطي عليها بقى النار وتسيبيها كده بقى تطيب مع نفسها كده مع البصل، وتنزل ميتها وتطيب بقى. هوريكم بقى المشتريات اللي انا جبتها من السوق. جبت 2 كيلو طماطم، الكيلو ب20 جنيه. الطماطم وصل عندها سعرها 20 جنيه. وجبت كمان كيلو خيار، الخيار الكيلو بقى ب25 جنيه. هنعمل ايه بقى، ربنا المعين كده والاسعار ترخص شويه. وجبت كمان كيلو جوافه، الجوافه ب15 جنيه. وجبت كمان زيتون، ده نص كيلو عامل 40 جنيه، قلت عشان اعمل البيتزا بيه. وجبت كمان خضره، بحب الخضره كده تبقى موجوده في البيت. بصوا الخضره صغيره ازاي 3 ربطات دول ب5 جنيه، انتوا شايفين كده. وجبت شطه، الشطه برضو بقت ب20 جنيه. وجبت بقى ايه حاجات كده لحلاوه المولد، عايزه اعمل حلاوه المولد. جبت حمص ب35 جنيه، سمسم ب40 جنيه، وده سوداني برضو ب60 جنيه. هنقطع بقى مع بعض حاجات البيتزا بقى. هقطع الشطه كده حلقات مدوره زي ما انتم شايفين كده. هقطع بقى كميه كويسه لان هعمل كده صينيتين بيتزا. حسب الكميه اللي انت هتعمليها بقى قطعي ايه شطه. انا بقطعها مدور كده، وبالذات القلب بقى بشيله من ايه اللي هو الجزء اللي تحت خالص، لكن اللي بيبقى فوق ما بشيلش منه حاجه يعني. الجزء اللي تحت كده لما بلاقي فيه قلب بشيله. خلاص قطعت كده الشطه. هقطع برضو الطماطم، بقطعها رباع كده، وبعد كده بقطعها قطع صغيره زي ما انتم شايفين كده. في ناس بتقطعها حلقات مدوره زي ما تحبي بقى، انا بحبها كده يعني ايه عشان ما تبقاش ظاهره في الاكل قوي للاولاد. بعد كده هقطع الزيتون. انا ما جبتش الزيتون مخلي لان ما كانش فيه، فبقطعه كده زي ما انتم شايفين كده. بقطعه بالسكينه، يعني الافضل بقى لو انت موجود الزيتون مخلي جيبيه اسهل عليكي. هقطع بقى كميه الزيتون كلها وخلاص كده. العجينه بصوا كانت خمرت اهي، بصوا ما شاء الله خمرت وبقت حلوه خالص اهي. انا قلت لكم ان العجينه دي بيبقى فيها نسبه من التلزيق كده. بصوا انا هقسمها لكورتين كده عشان هعمل صينيتين من البيتزا. رحت اجيب الصينيه كده، قلت احطها عليها، وبعدين قلت احطها على الصينيه على طول اللي هي هعمل فيها. او احط بس شويه زيت في الصينيه واحطها على طول فيها اهو. جبت الزيت اهو، ادهنيها بقى كده بالفرشه. وبعد كده ايه حطي على طول بقى الايه الكوره يعني بتاعتها العجينه يعني. خلاص اهي بصوا دهنت الصينيه اهي، وانا كنت قسمتها لجزئين. احط بقى لان انا عامله الكميه انها تكفي صينيتين اهو. بصوا هي بتبقى فيها تلزيق كده عشان انا ايديا عامله يعني فيها عجين. هحط اسيبها كده في الصينيه واروح بس اشطف ايه من العجين ده، وهتيجي تلاقوها ما بتلزقش خالص. بصوا هنا شطفت ايديا، بصوا مش بتلزق خالص اهي. بصوا تتفرد معاكي بكل سهوله ولينه خالص اهي. تفرديها في الصينيه بكل سهوله. عايزه اقول لك ان العجينه كل ما هي طريه كده هتطلع معاكي طريه، لكن لو هي يابسه هتنشف معاكي في الفرن، لان الفرن بينشف العجين، فكده هيخليها طريه وحلوه. هتشوفوها دلوقتي ما تطلع. هجيب بقى الصلصه اللي انا عاملاها كده وافردها بقى على الصينيه كلها كده زي ما انتم شايفين كده. عايزه اقول لكم بقى خليتها مشطشطه وطعمها حلو جدا. فردتها كلها كده زي ما انتم شايفين كده اهو. وهجيب شوكه كده وابدا انغصها كده زي ما انتم شايفين كده اهو. خلاص كده هبدا بقى احط اللحمه المفرومه كده اهو. هحط بقى كميه كده على قد ايه الصينيه اهو. بفردها كده في كل الاماكن اهو. وببدا ايه اضغط عليها ضغطه خفيفه كده. عايزه تعمليها بالفراخ، عايزه بقى تعمليها بالتونه، الحاجه اللي طعم انت بتحبيه حطيه. ممكن كمان تعمليها بالجمبري بتبقى جميله قوي. عايزه مره اعملها معاكم كده في القناه بالجمبري ان شاء الله باذن الله. بعد كده بقى احط بقى كميه كده من الطماطم وكميه كده من الشطه اهو. وهبدا بقى ايه اضغط عليها برضو عشان ما يقعش الحاجات ده، يعني عشان الحشو ده ما يبقاش واقع، لما تيجي تقطعيها يبقى متماسك اهو. وحطيت الزيتون كمان اهو، وبدخله كده في العجينه عشان ايه ما يقعش اهو زي ما انتم شايفين كده.
اهو هضغط عليها ضغطه خفيفه كده اهي. بصوا ما شاء الله ما لمتش ولا حاجه، وهتشوفوها دلوقتي لما تطلع ما شاء الله حلوه. دي كان عندي جبنه بقى موزاريلا كانت في الفريزر، لازم تسيبيها تفك خالص لما تحطيها على البيتزا عشان تشد معاكي، لازم الجبنه تبقى فكه خالص ما تبقاش متجمده. بس هي بصوا بقى كانت لازقه في بعضها يعني، فقطعتها كده بالسكينه اهي زي ما انتم شايفين كده، وهدخلها بقى الفرن اكون مسخناه، احطها بقى في الفرن واوريها لكم بتطلع ان شاء الله. بصوا هعمل معاكم الصينيه التانية كمان عشان تشوفوا العجين. هنا برضو الصينيه اهي، كان عندي حبه من السمنه كده كانوا في الطبق، حطيتهم بقى في الصينيه دي. وهجيب بقى العجينه هنا برضو احطها كده اهي، بلمها اهو. هروح برضو اعمل ايديا عشان ايديا العجين اللي فيها ده هو اللي بيخليها تلزق اهو. هلم كده العجين كده اهو، هسيبه كده واروح ايه اعمل ايديا كده. لميت كل العجين بصوا بتلزق كده، هروح اشطف ايديا برضو واجي اعملها، هوريها لكم كده. بصوا خلاص كده حطيت العجين كله، هبدا بقى ايه اعمل ايديا واجي خلاص كده كنت عملت ايدي. وبصوا اهي بدات تتفرد معايا بكل سهوله اهي. بصوا العجينه لينه ازاي وانتوا بتفرديها. انا كان ممكن اشيل الجزء ده بس انا سبته عشان تبقوا عارفين كل حاجه، يعني لازم اعرفكم حاجه، لازم اعرفكم كل حاجه تبقى خطواتها ايه، عشان ما تقوليش ان خطوه جت معاكي فتقولي لا ده ما ظهرتش ده ما عملت كده. لا انا بقول لك كل حاجه عشان تبقي شايفاها والطريقه كل صح والغلط فيها. هي ما فيهاش اي حاجه غلط الحمد لله، بس هي العجينه طبيعتها انها تبقى بتلزق كده. خلاص انا بقى حطيت اللحمه في الشطه كده مكان الشطه كده برده عشان تبقى مشطشطه اكتر، عشان كمان ما يبقاش في حاجه في الحله. وبدات افرد اللحمه كده زي ما انتم شايفين كده. انتي ممكن كمان لو بتحبي تحطي على اللحمه صلصه كنت ممكن تحطي عليها معلقه صلصه كده. خلاص اهي فردت اللحمه كده. هبدا بقى احط الطماطم والشطه كده اهو، هحط بقى الكميه كلها بقى عشان ايه ما فيش حاجه تزيد معايا. اهم حاجه اضغطي عليها ضغطه خفيفه بحيث ان هي ايه تتماسك في العجينه يعني اهو. خلصت كده على الصينيه التانية كده اهو، ما خدتش وقت خالص، وحاجه طعمها حلو كده واحلى بكتير طبعا من اللي نشتريها من بره زي ما انتم شايفين كده اهو. خلاص كده اهو خلاص الصينيتين كده اهو هوريهم لكم اهو. هحط برده هنا الجبنه الموزاريلا اهي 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 كده الصينيتين عملتهم اهو زي ما انتم شايفين كده اهو. قطعت كده بقى الجبنه اهو. خلاص كده بقى احطها بقى ايه في الفرن واوريها لكم بتطلع بقى ان شاء الله. هنا اهو كنت دخلتها في الفرن وكانت بقت بصوا بقى الجبنه تسيح. لازم تحطي الجبنه في الاول عشان ما تطلعش ايه، عشان تمسك في الشطه والحاجات من دي، وعشان كمان ايه تطلع متماسكه كمان. خلاص كان بقى عندي شويه مواعين كده اتكوموا، قلت عبال ما هي الفرن يخلص اغسل معاكم بقى المواعين كده واديكوا كده نشاط. طبعا احنا عندنا لما بنصوره بتعملي اي حاجه المواعين بتتكون كتير طبعا، غير بقى لو عندك طبقين ولا حاجه في الحوض بتلاقي المواعين بتتكون. فقلت بقى عبال ما الاكل كده يكون خطاب اكون خلصت كده ايه المواعين. قعدت بقى ادعك معاكم كده المواعين اهو. حطوا لنا بقى لايك واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس كده عشان يوصلكم كل جديد، وقولوا لي بتحبوا الفيديوهات بالنوع ده ولا لا. هكمل كل المواعين بالطريقه دي كده. عودي نفسك دايما وانتي بتعملي اي عمل تذكري الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب. عايزين نستغفر ربنا كتير، نقول استغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم وتوب اليه، نسبح ربنا. عايزين كده دايما ندعي ربنا كده ان ربنا يدينا الصحه والعافيه. كلنا بنيجي وقت عيانه ونتعب ومبقاش عندنا طاقه نعمل اي حاجه، بس دايما بنطلب العون والطاقه من الله سبحانه وتعالى ان ربنا يدينا الطاقه والصحه والعافيه. الله يديكم جميعا الصحه والعافيه. هغسل كل المواعين بنفس الطريقه دي كده عشان لما اخلص البيتزا يبقى ايه ما عنديش اي حاجه في المطبخ. عودي نفسك تعمليهم اول باول كده عشان ما يتكوموش عليكي، وتخلصي اول باول عشان ما يتكوموش عليكي. ودايما وانتي بتعملي اي شغلانه اذكري الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب. دايما استغفري ربنا، اطلبي ربنا يديكي صحه ويديكي عافيه، يبارك لك في الوقت. فعلا الوقت احنا بنبص نلاقي الوقت بيجري بسرعه. ساعات بتيجي تلاقي نفسك كده ما عندكيش طاقه ايجابيه لاي حاجه. شغلي شويه قران كده ان ربنا يريح قلوبنا جميعا. وعايزه اتمنى ان اكون بشجعكم وبشجع نفسي وبذكركم وبذكر نفسي ان فعلا الا بذكر الله تطمئن القلوب، ان فعلا ان القران هو بيغير حياتنا. فربنا يا رب يردنا اليه ردا جميلا، وربنا يرزقنا الصحه والعافيه جميعا يا رب. وما ننساش واحنا ندعي لامواتنا واموات المسلمين ان ربنا يرحمهم ويغفر لهم ويسامحهم ويرضى عنهم. هكمل انا بقى المواعين دي هخلصها كده عبال ما هي تكون طابت، واوريها لكم بقى لما طلعت ان شاء الله شكلها عامل ازاي. انا قلت اشجعكم شويه كده واعمل معاكم كده روتين في المطبخ، وحابه اعرف رايكم في الفيديوهات كده نظامها حلو ولا لا. لو في حاجه شايفينها ان انا ممكن اعدلها او احسنها في نظام الفيديوهات قولي لي. اتمنى يعني اللي يتابعوني يبقى يقولوا لي نصيحه كده لوجه الله ان احنا نطور من قناتنا وان انتوا عيلتي
وحابه ان القناه تكبر بيكم، وان انا اعمل الحاجه تكون ايه عاجباكم وتنال رضاكم يعني. ولو عندكم اي افكار ان انا اعملها فيديوهات اكتبوها لي، إيه شايفينه احسن حاجه يعني بالنسبه للفيديوهات اللي بتحبوها اكتبوها لي، اقتراحات كده ان احنا نقدمها في القناه. هسمع ارائكم. عندكم اي سؤال في اي حاجه انا بعملها قولوا لي. انا والله بحاول اقدم الفيديو زي ما بعمله بالظبط كده، وبوضح كل حاجه بحيث ان انتي لو بتعملي حاجه من وصفاتي او من اكلاتي تبقي عارفه كل حاجه، ما بجريش اي حاجه بحيث ان انتي ايه تبقى واضحه قدامك كل حاجه. يعني في ناس قالت لي سرعي شويه في الفيديوهات، انا مش بحب اسرع لاني حابه لو سرعت زياده، يعني انا بسرع بس لو سرعت زياده حاسه ان انا في مثلا مقطع ممكن انسى اقول لكم الحاجه دي لو ظهرت وكده. فبحاول اوضح لكم كل حاجه بحيث انها تبقى واضحه ليكم، يعني بحيث ان انا لو بقدم الوصفه ديت ليمنى بنتي او بعلم اولادي فتبقى واضحه قدامهم. فقولوا لي بقى رايكم وكده، وبرده هستنى ارائكم في التعليقات. وهنا بقى خلاص كده خلصت المواعين الحمد لله. كده هنشوفوا بقى البيتزا بعد ما طلعت، هنوريها لكم بقى عامله ازاي والنتيجه حلوه ولا وحشه. ده شكلها الحمد لله بعد ما طلعت اهي، كانت سخنه الصراحه ما كانتش بردت لسه اهو. هبدا اقطعها كده. بصوا والله طريه جدا حلو قوي يعني، هي بس كنت عايز تبرد شويه، انا ما صبرتش عليها انها تبرد. بصوا الجبنه كانت بتشد اهي، وهوريكم طيبها من تحت عامله ازاي وهي العجينه عامله ازاي اهو. انا عايزه اقول لكم ان يعني ايه الاولاد ما كانوش مستنيين بقى ان انا ايه اسيبها تبرد ولا حاجه يعني، حتى ما كنتش عارفه اصور النتيجه النهائيه يعني. بصوا بقى اتقطعت مني اهي، بصوا بقيت اكلها كده كان طعمها حلو جدا. عايزه اوريها لكم. بصوا باينه ان هي طريه ولا مش باينه؟ والله طعمها حلو جدا جدا. مع طبعا الزعتر مدي العجينه طعمها حلو جدا. بصوا حتى الاطراف هتلاقوها طريه، والله بجد حلوه قوي. بصوا ده شكلها وما شاء الله ما شاء الله حلوه طريه، طعمها حلو الحاجه. بصوا الحشو بتاعها متماسك ازاي مش بيقع منها. بصوا حتى الاطراف طريه ازاي. بصوا بجد طعمها حلو قوي. جربوا الطريقه دي وهستنى رايكم في التعليقات. والله حلوه جدا، طيابها حلو من فوق وتحت، الحشو حلو ماسك فيها، العجينه حلوه، كل حاجه فيها الحمد لله كانت مظبوطه. جربوها وقولي رايكم في التعليقات. اتمنى فيديو النهارده يكون عجبكم. لو عجبكم بقى متنسوش تحطوا لنا لايك وشير سبسكرايب، ادعمونا عشان يوصلكم كل جديد. واترككم في رعايه الله وامنه، واقول لكم بقى مع السلامه.